السلام عليكم ورحمة الله. عودة إلى الأدغال. الحرب انفجرت مرة أخرى في أثيوبيا بين التجراي وبين حكومة أبي أحمد، ومن أولها كده، من أولها خالص يعني. مصر بتدعم التجراي، مصر بعتت طيارة إلى التجراي، إحنا وقعنا طيارة تابعة لمصر عدت من السودان كانت داخلة في التجراي وبتديها أسلحة وطيارة كبيرة. من أولها الهري الأثيوبي اشتغل في الدعم المصري للتجراي، مع إن التجراي متحاصرين. إيه اللي حصل في القصة؟ الحقيقة اللي أنا يعني الحرب التجراوية دي انا متاثر بيها بشده. ليه؟ لان انا من الناس او اول واحد يعتبر يعني قلت اللي هي هتحصل قبل ما تحصل باربع اشهر، وساعتها حصل جدل كبير قوي من الاعلاميين الاثيوبيين والمقربين من ابي احمد حوالين شخص. يعني حامد عروسي طلع ساعتها اتهمني اللي انا يعني ضابط في المخابرات المصريه عايز اجج الشعب الاثيوبي المسالم قوي على بعضه، وجمال بشير ساعتها طلع قال لي لو الحرب دي حصلت احنا هنرمي لك سم في النيل وتشربه هنيئا مريئا. حرب حصلت والدنيا ولعت، ولا رموا سم ولا بتاع، فاهمني؟ فالموضوع عامل لهم هوسوس، هم خايفين جدا من التجراي وشايفين ان ده مأزق اثيوبي شديد بيتزامن التصعيد في ظرف عالمي حساس، في تنافس صيني روسي امريكي على هذه الهضبة وعلى اكنافها في مضيق باب المندب، مع انتشار الارهاب او عودة الارهاب او نشاطه اكتر في الصومال وعملياته اللي تمت في العاصمة الصومالية بمحاصرة فندق هناك، مع التقارير او مؤشر الارهاب العالمي اللي بيقول الارهاب دلوقتي بينتشر اكتر في افريقيا، وشايف ان الملاذ الامن بتاعه بقى افريقي اكتر من كونه اسيوي. الحاجات دي تعقد الموقف اكتر. طب هل الانفجار اللي حصل دلوقتي بين التجراي وبين ابي احمد هيؤثر في ملف سد النهضه؟ اعتقد لا. كان الاول اعتقد دلوقتي اعتقد لا، مش هيأثر. طبعا بغض النظر ان التجراي مؤيدين جدا لسد النهضه، هم اللي وضعوا حجر الاساس، وميلي الزناوي هو اللي يعني ابتدى بناء هذا السد، واتفاق الاثيويين جميعا على هذا السد. بغض النظر عن حاجه زي كده، بس السد خلاص بيكتمل وبيبنى وما بيتعطلش، ممكن يتأخر جراء الحرب لكن هم شغالين فيه، فالموضوع ده مش هيؤثر على سد النهضة. ولكن نستطيع احنا نستغل هذه الحرب يعني اللي هي تأثر على سد النهضة. يعني لو سيبنا الدنيا ما تدخلناش مش هيأثر، لكن لو تدخلنا هيأثر. هم رعبهم كله من التدخل المصري في هذه الحرب. عشان كده قائد القوات الجوية الأثيوبية بعد اندلاع الحرب مباشرة في تجراي طلع بتصريح غريب وقال ان القوات الجوية الأثيوبية اسقطت طائرة كانت جاية من السودان داخلة عند حميرة. المنطقة دي محاصرة في يعني تجراي الغربية، وارتكب فيها مجازر كبيرة. دي المنطقة اللي اتقتل فيها التجراويين واترموا في النهر وراحوا على السودان، يعني اكتشفوا الجثث مغرقة او طافية على النهر في السودان. فقالوا اللي الطياره دخلت واحنا اسقطناها. الطياره بتاعت مين؟ قال لك احنا ما نعرفش بتاعت مين. بس وكاله الانباء بتاعت امهاره، خد بالك الاماره دي يعني متشدده جدا تجاه مصر وتجاه كل شيء. الاماره بيعادوا كل شيء ما عدا انفسهم، ممكن يكونوا بيعادوا حبه من انفسهم كمان. كراهيه منقطعه النظير في امهاره. امهاره في الموقع بتاعهم بيقولوا الطائره دي يعني تعود الى عدو يتربص بالدوله الاثيوبيه او الامبراطوريه الاثيوبيه من قرون طويله. مين اللي هم شايفينه عدو تقليدي لاثيوبيا من قرون طويله غير مصر؟ فضمنيا بيتهموا مصر ان الطياره دي اللي تم اسقاطها كانت محمله الاسلحه من مصر، عدت في السودان دخلت على تجراي الغربيه، تم اسقاطها في تجراي الغربيه. المضحك هو الطياره. نيجي نبص على الطياره، فين الطياره؟ الطياره اهي. دي طياره محمله باسلحه؟ انا مش فاهم. يعني انا مش فاهم برضو، ده انا اشيل فيها ايه دي؟ ده بالكاد تشيل طيار بزمزميه بالكاد يعني. فهم بيؤججوا حته العدو الخارجي. النهارده في قوتين متحاربتين في اثيوبيا، احدهم مدعوم من عدو خارجي عشان يعمل اصطفاف شعبي اكتر للمعارك القادمه، واللي الظاهر ان التجراي كانوا مستعدين ليها بالرغم من حصار التجراي، لان التجراي متحاصرين ما بين اريتريا، ما بين الاقليم العفري، ما بين اقليم امهاره، ما بين اثيوبيا. اقليم امهاره واخد جزء مهم جدا من تجراي اسمه تجراي الغربيه، من اول مرتفعات والقيت لحد الفشقه السودانيه. الحته دي لو التجراي مسيطرين عليها الحرب انحسمت للتجراي. حرب كده انحسمت للتجراي. التجراي هيستطيع اللي هو ياخد امداد ودعم من السودان
السودان تستطيع ان هي تلعب مع اثيوبيا بورقه التجراي لتسويه ملف الفاشقه، هتبقى المعارك متغيره تماما على الارض، مش هتبقى سجال، هتبقى الكفه في ميزان التجراي اكتر. ليه؟ لان الحدود بتاعتهم هتبقى مفتوحه، مش هم متحاصرين. لكن الاماره عارفين حاجه زي كده، فاول حاجه خدوها من التجراي هي التجراي الغربيه، ورفضوا يعني الانسحاب منها، وقالوا ان دي جزء تاريخي من ارض امهره او من اقليم امهره، وان التجراويه لما قطعوا من جستو هيلا مريم خدوا الحته دي عشان يفتحوا لنفسهم يعني حدود دوليه، وما يبقاش الاقليم بتاعهم حبيس. التجراويه بيردوا وبيقولوا لا، دي الحدود الطبيعيه بتاعتنا من ايام اكسوم بقى ومن ايام زمان قوي. فالوضع مشتعل هناك للغايه مع تأجيج. ليه؟ لان هو كان المفروض ان في مفاوضات، وكان المفروض اول لما الحرب الروسيه الاوكرانيه اندلعت حصلت هدنه بين ابي احمد وبين التجراويه يعني قالوا احنا عايزين مساعدات بتاعت الامم المتحده، المساعدات الانسانيه تخش بصوره طبيعيه. الاثيوبيين وابي احمد بيتهم العناصر او يعني بتوع الامم المتحده اللي هم متعاونين مع التجراي، وبيدخلوا لهم اسلحه في شويله القمح والدقيق. ده ادى الى استهداف عناصر من الامم المتحده بالاعتقال وبالضرب وبالاعتداء، فعمل مشكله كبيره لحد ما سووا الموضوع وقرر اللي هو يدخل المساعدات الانسانيه بس من غير بنزين. يعني انا ادخل لك المساعدات بس ما ادخلكش بنزين. طب يا فندم، ما العربيه اللي شايله المساعدات عايزه بنزين. لا، حط من اللي عندك بقى، انت مخبي بنزين، حط من اللي عندك، لان البنزين اللي التجراويه محنكشين عليه او الوقود بيستخدم بقى في الدبابات، في المدرعات بيستخدموه. والتجراي عندها ترسانة عسكرية جبارة قاعد تحوش فيها أكتر من 20 سنة في جبال تجراي، ذخيرة بقى مضادات للطيارات، مضاد للهليكوبتر، مضادات للدبابات RPG، ذخيرة بالعبيط، كلاشينكوف بالعبيط. الناس دي عندها سلاح كتير قوي أكتر من الدولة الأثيوبية ذات نفسها، ومخزن في الجبال، ويقدروا اللي هم يعملوا معارك عصابات طويلة الأمد. رئيس تجراي دبرسيون جبر ميكائيل طلع بيان من 4 ايام وقال اي واحد تجراوي المفروض يحارب، واللي مش هيحارب يمشي من تجراي كده. عمل تعبئه عامه. جيتاتشو رضا المتحدث باسم التجراي علق على موضوع الطياره بتاعه اللي تم اسقاطها، قال الموضوع عبثي تماما وكذبه حمقاء من ابي احمد. فابي احمد رجع للحرب، بيعمل اشتباكات، عايز يخش التجراي مرة اخرى. التجراي مستعدين ليه بالعتاد وبالسلاح وعاملين تعبئة عامة، بيحاول يعمل يعني تضامن شعبي باقحام مصر في هذا الامر. وانا بقول لك مصر مش متدخلة في هذا الامر ولا السودان. طب ايه اللي المفروض يحصل؟ اللي مصر والسودان يتدخلوا. ده اللي انا بقى بنادي بيه، ده اللي انا بنادي بيه، اللي احنا المفروض ندخل في هذه الحرب. طب السودان اخبارها ايه؟ والله السودان فيها مشاكل كتيرة. السودان عندها مشكلة في السيول. السيول مغرقة السودان بطريقة كبيرة، وفي مدينة هناك اسمها المناقل. المدينة دي في ولاية الجزيرة. المدينة دي غرقت عن بكرة أبيها، و25 ألف مسكن تدمر، يعني سيول رهيبة جدا. المناقل دي لما تيجي تبص على الخريطة تلاقيها في ولاية الجزيرة ما بين يعني نهر النيل الأبيض ونهر النيل الأزرق، يعني جنوب الخرطوم، تحس ان هي مش على نهر، فاهمني؟ طيب غرق بقى منين؟ هل امطار؟ هل سيول؟ هل ده من نهر النيل الابيض ولا ده من نهر النيل الازرق؟ وبالتالي هيجيبنا التساؤل نحو سد النهضه. تشوف اللي مشروع الجزيره في ترع معموله من سد سنار. سد سنار ده اللي هو بعد الروسيرس، منطقه الروسيرس وبعد منه سنار، طالع منه ترع كبيره او مشروع قنوات الري بتاعت مشروع الجزيره الزراعي العظيم. القناه دي بتعدي على المناقل. القناة دي يعني حصل فيضان في نهر النيل الأزرق السنة دي كبير. الفيضان لم يكن السودان مستعد له. الفيضان مع غياب التنسيق بين سد النهضة وسد روسيرس وسد سنار أدى إلى عدم سيطرة السودان على ارتفاع المناسيب، وبالتالي سد النهضة مسؤول عن موضوع غرق المناقل بطريقة غير مباشرة أو بطريقة مباشرة من الآخر. بس السودانيين ذات نفسهم مش شايفين حاجة زي كده. ليه؟ الموضوع اعمق واعقد واسخف. تخش مثلا على دارفور، ميني اركو مناوي ده الراجل اللي هو كان يعني حليف عبد الواحد نور، ودلوقتي هو ماسك دارفور وموجود وزي الفل ومية. الراجل ده اتكلم وقال يا جماعه في مشاكل في مشروع الجزيره،
واحنا كان عندنا اليات للتكريك ولتوسيع الترع وازاله الشوائب من الترع وللصيانات، حوالي فوق ال 300 اليه. الالات دي اتاخدت وتم استخدامها في التعدين، اللي احنا نروح بقى بعت بقى ندور على دهب بقى، نخش بقى ناحيه البيجا كده وناحيه الساحل البحر الاحمر وننقب عن الدهب بهذه الالات دي كانت جايب تمويلات ومساعدات وكده، فخدوها مش باقي الا 10 لتكريك هذه الترع او المجاري المائيه وازاله منها الشوائب، وبالتالي فتسدد فما قدرتش تقاوم الفيضان، فعشان كده المناقل غرقت. وزير الري ضو البيت في السودان رد على اركو مناوي، طلع تقرير كده، والكلام ده وفقا لسودان تريبيون، يعني طلع تقرير وبيان وبيقول يا جماعه لا احنا ما فيش اي حاجه من دي خالص، ده هو خلل في اداره هذه القنوات من وزاره الري، احنا مش مساله اليات، مش مساله اللي فيه اليات اتسرقت او ما اتسرقتش. وبعد كده البيان اللي هو طلعه اتحذف يعني. ففي مشاكل اصلا في السودان في توصيف مشاكلها. انت عارف انت جايلك مصيبه، جايلك بلوى، المفروض لما تجيلك بلوى وتجيلك مصيبه تعمل ايه؟ تتحد على لمجابهه هذه المصيبه باي طريقه. تعمل مثلا زي اثيوبيا بتختلق عدو خارجي للاتحاد، يعني شوف بتوصل ليه، اختلق عدو، يعني قول اللي فيه طياره كانت جايه من مصر، طياره كده ورق تمام جايه من مصر عدت السودان ودخلت ووقعناها كده وكانت شايله سلاح قد كده وهي طياره قد كده، اختلق عشان تواجه الازمه. لا السودان ما بتعملش كده، السودان بيتخانقوا مع بعض على توصيف الازمه مش على حل الازمه. الازمه دي بسبب مين؟ يتهموا بعض، يعني اخر حد يتهموه العدو الخارجي. طب ما هو في سد يا فندم مبني يعني قبل سد الروسيراس، والسد ده مفيش اي آلية او اي اتفاق يضمن تبادل المعلومات بين السد والسدود السودانية. وزارة الري بتعاني من حاجة زي كده، وبيحصل اضرار تم رصدها كتير، من ضمنها خروج محطات الشرب عن الخدمة قبل كده. فانتوا عارفين اللي فيه عدو خارجي، عارفين اللي فيه أزمة داخلية عندكم، وعارفين اللي بطريقة مباشرة أو غير مباشرة هذه الأزمة اللي تسبب فيها الجار لكم العدو بتصدير الأزمة أو غرق مدن عندكم، تتخانقوا مع بعض وتقولوا مثلا أصل ده في جرارات اتشالت، كراكات اتشالت، ده مش عارف إيه، ويبقى في خناقة داخلية في السودان أثناء أزمة. طب ده شيء يبشر بخير ولا شيء يعني منيل بستين؟ ده شيء يعني فظيع خالص، لأن احنا في وسط هذه الأجواء وفي وسط هذا الاقتتال الدائر في اثيوبيا، واللي المفروض الامريكان هيستغلوه، الروس هيستغلوه، الصينيين هيستغلوه، الصوماليين هيستغلوه، كل الدنيا كلها هتبقى مترقبه لهذا الصراع في هذه المنطقه الحساسه. اريتريا قد تدخل وتدعم ابي احمد، ما نعرفش. احنا في وسط ده كله مصر منشغله بازمه اقتصاديه عندها، السودان بيتخانقوا مع بعض على ايه؟ على المدينه دي غرقت منين؟ اصل انت خدت الجرار، لا انت اصل قفلت الترعه، ما السد عندك، ما الدنيا خربانه، ما نتحد مع بعض، مفيش. فالموضوع صعب، لكن الحل معروف. الحل هو تنسيق عسكري بين مصر والسودان لمجابهه الاثيوبيين، مش من خلال ان انا اضرب السد، من خلال ان انا ادعم التجراي، خلال ان انا احرر تجراي الغربيه، افتح اقليم تجراي على السودان مرة اخرى من جانب الفاشقة. طبعا دلوقتي اثيوبيا بتعمل ايه بقى؟ هي اثيوبيا الهوسوس بتاعها مصر والسودان، فبعت يعني جنوب السودان تتوسط مع السودان لحل المشاكل في الفاشقة اللي هم كانوا اعتدوا عليها من شهر تقريبا، وحصل اشتباكات وقتلوا اسرى وعملوا يعني موضوع تصعيدي كبير قوي مع السودان. دلوقتي لما اتفتحت جبهة التجراي هو عايز يهدي في السودان لحين اطباق الحصار اكتر على التجراي واستمرار المعارك معاهم. فده المفروض ما يحصلش، ده المفروض ما يحصل. المفروض يبقى في حل لموضوع الفاشقة، والاثيوبيين عايزين ياخدوا الفاشقة وعايزين ياخدوا تجراي الغربيه. اماره عايزه تعمل كده، في مشاكل في اماره كمان المفروض اللي احنا نستغلها. تنساش ان ابي احمد راح في فتره السلام، مش انت كان عامل اتفاق وقف اطلاق النار بينه وبين التجراي، وفي عشان يراضي مثلا الدنيا او يلطف الاجواء عمل مشاكل مع اسياس افورقي. الصومال لما جه الرئيس الجديد حب ياخد القوات الصوماليه اللي بتتدرب في اريتريا، اسياس افورقي رفض يبعتها. ابي احمد راح على قوات فانو بتاعت اماره، اعتقل القائد بتاعهم واعتقل منهم قيادات كتيره. حصل في اماره ذات نفسها فتنه طائفيه واقتتال بين المسلمين والمسيحيين، اججوا ابي احمد اصلا. فالكتله الداخليه الاثيوبيه فيها كمان مشاكل، زائد موضوع جبهه تحرير اورومو. اورومو دي بقى ناحيه غرب اثيوبيا مش ناحيه الشرق.
عامله مشاكل وعامله يعني تقدمات كتيره، وابي احمد مش عارف لا يتفاوض معاهم ولا يقاومهم. الناس دي شرسه لابعد مدى، والاستراتيجيات بتاعتهم قويه جدا ورائعه الحقيقه، فهو مش عارف يقوض هذا الامر. فالدوله على كف عفريت، وفيها مهدد خطير وجودي بيهدد مصر والسودان، وفيها ازمه كبيره. فنستطيع ان احنا بتوحيد الرؤى وتوحيد التعاون العسكري بين مصر والسودان بتحرير او فتح تجراي الغربيه، او اشغال قوات الامهره من جبهه الفشقه لحين استرداد القوات التجراويه مرتفعات والقيد والسيطره عليها، وبالتالي فرض السيطره على تجراي الغربيه. يعني هم اصلا منشغلين في الجنوب، ما تنساش اللي في الجنوب في اقليم اوجادين حصل اشتباكات وحصل مشاكل، وهم اتهموا اللي دي حركه الشباب مجاهدين، وانا بقول لحضرتك ولا مجاهدين ولا بتنجان، ده الحركه الشعبيه لتحرير اوجادين من الاخر. فهو عنده اضطرابات في الجنوب، وعنده اضطرابات في الشمال، وعنده اضطرابات داخليه، وعنده حرب انفجرت في وسط صراع عالمي. كل الاوراق دي اوراق قوه في ايدينا. ما ينفعش اللي يبقى فيه خناقات دلوقتي في السودان، وما ينفعش يبقى فيه غض طرف مصري عما يحدث، ومفروض يبقى فيه تفاعل. عندنا مشاكل كبيره، لكن دي فرصه كبيره، فرصه كبيره اللي احنا نحرر الفشقة تماما، نفتح دعم لاقليم التجراي، والتجراي امريكا بتدعمهم. يعني برضو من الاخر امريكا بتدعم التجراي. مش عاجبها ابي احمد، ابي احمد بيتعاون مع الصين، ابي احمد بيتعاون مع روسيا. يعني ابي احمد حليف غير جدير بالثقة بالنسبة للامريكان. الحلفاء التقليديين على طول الامريكان كان مين؟ كان التجراوية. الاتنين اعداء لينا بالمناسبة، يعني عشان برضو مش اللي احنا بنساعد التجراي عشان بنحب التجراي، لا، المفروض يبقى الدولة دي يعني غير مستقرة على الإطلاق لتأخير أكبر قدر ممكن من أعمال سد النهضة، وإن كان ده مشكوك فيه، إلا بتدخل عسكري مصري سوداني من خلال الفشقة، خلال إنشاء قاعدة عسكرية كبيرة ناحية الروسيرس لرصد ومتابعة سد النهضة. يبقى السد ده على طول أثيوبيا عارفة اللي في لحظة ممكن يتاخد بالمية بتاعته. ده اللي المفروض اللي احنا نتحرك فيه، وما نسيبش الحرب تمشي زي المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت مشيوا واشتغلوا وحاربوا ودخلوا التجراوية، تقدموا ناحية العاصمة، أبي أحمد ردهم، حصل دعم من تركيا بعد الدرونات، حصل دعم من الإمارات بعد الدرونات، حصل الموضوع اتساب واتحل واتجمد، ودخلوا في مفاوضات سلام. المفاوضات فركشت وضربت، والحفلة دقت تاني. فأعتقد اللي احنا مش المفروض نسيب الموضوع يمر مرور الكرام. الأثيوبيين ابتداء من غير ما احنا نعمل حاجة، يعني أنا بقول لحضرتك احنا مش حاجة، احنا مش حاجة خالص، احنا ما بنعملش، هما بيتهمونا اللي احنا بنبعت طيارات تعدي كده وتخش السودان وبتاع، واي كلام واستهزاء، يعني اتهام غبي. انت عارف برضو نوع من انواع الاستخفاف. ايه الطياره المعفنه اللي انت جايبها دي؟ يا مصر هتبعت الطياره دي فيها رصاصتين ولا زمزميه ميه للتجراي؟ ما انت عارف التجراي عندهم اسلحه كتير وعندهم عتاد كتير متخبي في الجبال، بس يعني هو كده حاططنا في الليله. فاحنا ما ينفعش اللي احنا يعني نغض الطرف، دي وجهه نظري يعني. بس هنتابع التطورات في القرن الافريقي مهمه في ظل اشتعال في كل حته في افريقيا. عندك كينيا، عندك موزمبيق، عندك الكونغو، عندك نيجيريا، عندك الساحل الافريقي خربان بالكامل يعني. فهنتابع التطورات دي لحظه في سياق الازمه العالميه المتفجره، واللي الصراع ده هيكون مهم جدا بالنسبه للروس والصينيين والامريكان. واتمنى ان احنا نكون عنصر فاعل في هذا الصراع بما يرد بالنفع على مصر وعلى السودان، وربنا يحفظ مصر والسودان وينصرهم على مين يعديهم. وشكرا جزيلا لحضراتكم.